السنة التي قلت أنها مهجورة هو تعويذ الأولاد. أنت وأنا، أولادك الصغار اللي ربما ما يحسن الفاتحة والمعوذات ويعرفها، أنت وأنا آخر مرة رقيت أولادك أو عوذتهما متى؟ جيت على رأس كل واحد وقلت له وقرأت عليه: أعيذك برب الفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. وفعلها محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم بالحسن والحسين، كان يعوذ الحسن والحسين قبلهما بقوله: أعيذكما بكلمات الله التامات من شر ما خلق. وفي روايات كثيرة: أعيذكم بكلمات الله التامات من غضبه ومن عقابه ومن شر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. لكن المشهور: أعيذكم بكلمات الله التامات من شر ما خلق. لكن عندما أنزلت المعوذتين تركهما النبي صلى الله عليه وسلم، أي ترك ما سوى المعوذتين عليه الصلاة والسلام، فأصبح يلقي الحسن والحسين بالمعوذتين. وقال صلى الله عليه وسلم: ما تعوذ متعوذ بمثل المعوذتين. اقرأ على أولادك بعد الفجر وبعد العصر، حصنهم بالمعوذات كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم. والله إن من أعجب الحالات التي مرت بي بنت عمرها 7 أشهر سرطان عندها في الرحم أو في بطنها. بعض الناس ينسى يا أخوان، ما شاء الله، ترى بعض الناس الآن عينه والقبر، نسأل الله العافية والسلامة. فيجب من باب الأمانة وأنك راعي ومسؤول عن رعيتك أنك تحصن نفسك وتعوذ نفسك وأولادك. ترى المسألة ما تأخذ دقائق. يقولون الوقاية خير إيش؟ خير من العلاج. أحصن نفسي وأولادي في 10 دقائق بالكثير خير أني أصاب بمس أو حسد أو عين أو مرض يعجز عنه كل أحد إلا الله سبحانه وتعالى. نسمع الآن مثال بسيط: السرطان، الله يجير المسلمين منه يا رب. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الحديث في رياض الصالحين، كان يقول: اللهم إني أعوذ بك من سيء الأسقام. يقول الشيخ بن عثيمين عليه رحمة الله: وسيء الأسقام فيما يظهر لي في هذه الأيام أنه السرطان، في شرحه لرياض الصالحين، أو الأورام. وقولهم الخبيث، يقول الشيخ: لا يجوز أن يقال له الخبيث. يا إخوان، الآن من يصاب بالتوحد، اللهم عاف أولادنا والمسلمين جميعا يا رب. الذي يصاب بالتوحد من الأطفال غالبا هم الأذكياء. وأنا عندي خاص بي من خلال التجربة، والله ربما غالبا يكون كلامي غير صحيح، أنها عين من الجن. ما يصاب غالبا إلا الأذكياء. فحصن أولادك يا أخي. وبالذات أنا أقول توكل هذه المهمة على الأم وتابعها. رقيت الأولاد، حصنت أولادك، عودتيهم، فهذا أمر يا أخوان ضروري جدا. فعليك أن تحصن بيتك وأولادك، خاصة الأولاد. أخوان، مر علي رجل يقول: جاءني ضيوف، وبعد ما شاء الله الولد يلعب عمره حوالي 4 سنوات، وداخل في المجلس وخارج، وهذا قالوا: والله ولدك هذا ما يجلس. اي والله، ربما مزحة، ربما كذا. هم خرجوا من هنا، أقسم بالله درجة الحرارة 40 39 40 له أحد زارك قال: والله يجيب كذا وصار موقف كذا. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة، المعوذات. وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم، وقلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم. وإذا بالحق يده تقريبا ماسكا بيده تقريبا عمره 10 سنوات. فقلت له: خير إن شاء الله، ايش فيه؟ قال: شوف عيون ولدي، الله يجير المسلمين من كل بلاء. أطالع الولد ما شاء الله أبيض ووسيم وجميل ما شاء الله. اللهم صل على محمد وآله وصحبه أجمعين. لو ما خرجنا من هذا الدرس الليلة إلا أنك تحرص أنت وأم الأولاد على التحصيل الأولاد، والله لكفى والله، لأنها سنة النبي صلى الله عليه وسلم. نحن ندرس السيرة مو من باب السواليف وأن لا نعرض عرض، لا، نريد أن نستفيد أقل شيء لو شيء إيمانيا بهذا المجلس اليوم بتعويذات أولادنا. قال: شوف عيونه. نظرت لعينيه، سبحان الله، في هذه المنطقة حول العينين سبحان الله جروح
غريبة صراحة، ما تستطيع أن تنظر للولد. قلت له خير إن شاء الله سلامات؟ قال والله يا شيخ اليوم الولد بعد المغرب أو العصر لبس وهو جميل فنظرت إلى عينيه فأعجبتني عينيه ما ذكرت الله. قلت يعني أنت بالك من نفسك الله يعينك، اذهب للبيت وتوضأ أو اغتسل ورش عليه وخذ جوالي واتصل، إذا ما صار شيء كلمني. راح البيت وتوضأ واغتسل أو اغتسل ثم وضع ذلك الماء وغسل به ابنه، اتصل بي قال أبشرك والله ما أخذنا دقائق إلا شفي بإذن الله. والله إني أعرف رجل وأنا قرأت على زوجتي، أنا ما أقول والله هذا من باب المباهاة، والله ما أقول إلا حرصا على المسلمين. أحيان وأنا أقول من خلال تجربة ترى المزح يجيب العيد، خذوها كذا بالعامية، المزح يجيب العيد. كيف؟ يعني واحد يشوف واحد سيارته حلوة، إيش السيارة هذه؟ إيش اللبس هذا؟ إيش اليوم مشخص؟ يا أخي قبل ما تقول الكلمات هذه قل ما شاء الله تبارك الله، سيارتك طيبة ما شاء الله تبارك، كأنك عريس اليوم، قدمت البركة وتبارك لأخيك قبل ما تجيب العيد. يا أخي هذا الرجل جاء لي بزوجته مصابة بسرطان في الدم، اللهم عاف المسلمين منه من كل بلاء. ثم أخذت تعالى في مستشفى الحرس الوطني القريب منا هنا وجلسات كيماوي، أسأل الله عز وجل أن يشفي جميع مرضى المسلمين. ثم جاء به إلي، بدأت أقرأ، صرعت المرأة، تكلم الجان، اخرج ما يجوز ظلم، أنت مسلم؟ قال أنا ما أنا مسلم، لكن ترى أنا دخلت شيخ عين. ممن؟ قال من هذا. من هذا؟ زوجها، يقول هذا زوجها هو اللي أصابها بالعين. الرجل كان يجن، قال له أنا؟ والله إنك تكذب ولا أنا، كيف أضر زوجتي؟ قال أذكرك بالموقف. يقول تذكر قبل كذا من الأشهر؟ قال نعم، كنت خارج البيت، قال لي وبعدين وزوجتك تجملت وتزينت لك وكانت أحبت أن تجعلها لك مفاجأة، فعندما دخلت يقول أنا كنت حولها أبغى أدخل فيها ما أنا قادر. يقول فعندما دخلت ورأيتها متجملة ما ذكرت الله، قلت لها إيش الحالة هذا كله، إيش الجمال هذا؟ يقول كلمتك هذه جعلت لي منفذ إلى جسدها فدخلت فيها فمسكت الدم وابتليتها بالسرطان، اللهم عافي جميع مرضى المسلمين. وبعد أشهر الأخت توفيت وانتقلت إلى رحمة الله، أسأل الله أن يجعل روحها في عليين. فإذا من السنة أن نعوذ أولادنا وأن نحصن أولادنا ونحصن أنفسنا اقتداء بسنة النبي صلى الله عليه وسلم.